البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم بصحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم كيكه اللي كنديروها في طنجره الضغط. ما كانت ماشي في الفرن، فهي كتجي زوينه وكذلك كتجي يعني طالعه في الشكل ديالها وبسيطه جدا. كنتمنى انه تعجبكم، ولا عجبتكم ما تنساوش لي لايك، وندوزو لطريقه التحضير والمقادير باش ما نطولش عليكم لا فيديو، وبقوا معايا. فبالنسبه للمقادير غنحتاجو كاس ديال زيت نباتيه، عندي كاس ديال السكر الخشن، ونصف كاس من الحليب، عندي هنا 3 ديال البيضات، وعندي معلقه ديال الكاكاو، وواحد القبيصه ديال الملح. الدقيق هنا كاين تقريبا 2 كيسان ونص من الدقيق، وكيبقى على حسب الخليط. عندي 2 ساشيات من الخميره ديال بيكين باودر من فئه 8 غرام، وعندي سكر فاني. اذا غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو في الطراب الكهربائي، واللي بغى يستعمل الطراب اليدوي يستعمله. غادي ناخذ كاس ديال السنيده، غادي ناخذ كذلك نضيف معاه سكر الفاني. اللي ما عندوش متوفر ممكن يستعمل قشور ديال الحامض، فهو غير للتنسيم فقط. غادي نضيفو معاهم البيض، غادي نطربوهم مزيان، عاد غنضيفو الزيت والحليب. في هاد الاثناء غادي نضيف كاس ديال الزيت ونصف كاس من الحليب، غنضيف معهم قبيصه ديال الملح ما وضعتهاش في الاول، وغادي نديروا هاد المكونات جيدا. اذا من بعد ما خلطت هذوك المكونات غادي ناخذ اناء ونخويهم فيه مباشره، غادي ناخذ واحد الصفايه، غادي نضيف فيها معلقه ديال الكاكاو مع ساشيه ديال الخماره ديالي، باش ما كيبقاوش لينا حبيبات. يعني ملي كنبداو نخلطوا الخليط كيكون مصفين مزيان. فهي هاد الكيكه هذه صراحه كتجي هشيشه وكتجي لذيذه، ويعني كيف كنقولوا خاويه من الوسط. فهي في الكوكوط كتجي احسن من بالنسبه لي انا كنفضلها على ديال الفرن، حيت كتجي رطبه وكتجي خفيفه من الداخل. غادي نحاول نصفيهم، كيبقى لينا هاد الحبيبات بحال هكا، نحاولوا نديروهم بيدينا باش كينزلوا الصفايه. وكذلك غنبداو نضيفوا في الدقيق، يعني غير بشويه بشويه. كيبقاو لينا بحال هكايا. فمن الاحسن كيف قلت لكم نضيفوا هاد الصفايه، فهي كتغربل لينا مزيان الدقيق ديالنا. غنكتفي غير بهذا القدر حتى نخلطو مع المكونات، عاد غنشوف الا باقي خاصني مازال غنزيد. بقاو معايا. غادي نخلط هاد الدقيق مزيان مع المكونات الاخرى. كنمزجو العناصر مزيان. انا هاد الكيكه اللي كنديرها في الكوكوط فكنخليها شويه خفيفه، يعني ما كنديرهاش ثقيله، كنخلي الخليط شويه خفيف. غنزيد غير شويه، تقريبا كيف قلت لكم 2 كيسان ونص، يعني غيجيو قد
ثاني 2 كيسان ونص غيجيو هما هادوك بالنسبه للمكونات اللي درت. كيكون في الخليط كيبدا بحال هكا كيكون كيتقال شويه. صافي من بعد ما خلطته في هاد الاثناء غادي نجيب طنجره الضغط ديالي وغادي ندير ليها شويه ديال الزبده ونرشها بالدقيق. كذلك غنشعل الفرن ونرجع معكم. سمحوا لي بغيت نقول لكم غنوضع فوق النار، قلت لكم غنشعل الفرن. اذا بقاو معايا نوجد طنجره الضغط ديالي ونرجع معكم. بقاو معايا. خديت الطنجره ديالي درت ليها شويه الزبده والدقيق كيف ما قلت لكم، وغادي نضيف ليها الخليط مباشره. غادي نضيف الخليط فهو كيف قلت لكم فخويت الخليط في الطنجره ديالي بحال هكا. في هاد الاثناء شعلت النار كتكون مهيله كيف قلت لكم. بقاو معايا نوريكم. الطنجره ديالي وضعتها فوق النار، درت ليها هاد الحديده هذه باش ما تتحرقش لينا من التحت. غادي نخليها تقريبا 45 دقيقه ونرجع معكم. بقاو معايا. بالنسبه للتزيين غنصاوبوا كلاصاج يعني كيجي زوين كنديروا فوق الكيك. غادي نحتاجوا ليه كاس ديال الماء، نعطيكم مقادير وفي نفس الوقت طريقه التحضير. غناخذوا معاه عندي هنا معلقه كبيره من الكاكاو المر، وعندي معلقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان، وكذلك عندي معلقه ديال الدقيق ممكن تعوضوه بالنشا. غادي نضيف الخليط ديالي ديالنا. من بعد ما غلا ليا كيف كتشوفوا فكيتقاد، طفيت عليه النار. دابا غادي نوضع عليه واحد القطع ديال الشوكولات، يعني اي شوكولات متوفر عندكم. حتى كنطفي عليه النار عاد كنضيف ليه القطع ديال الشوكولات، وغنضيف ليه واحد معلقه تقريبا ديال الزبده غير باش كتعطي واحد اللمعه. غادي نخلط المكونات. فهاد البلاصاج كيجي زوين في الحقيقه ويعني سهل، ما فيش شي حاجه صعيبه. صافي والان كيصبح لنا جاهز. البلاصاج ديالنا من بعد ما برد لينا فكيجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا، فكيعقاد. اذا في هذا الاثناء غادي نتسنى غير الكيك ديالنا توجد لينا وغادي ندوز معكم للتزيين. بعد ما دازت 45 دقيقه حليت طنجره الضغط ديالي. يلاه حليتها باقا سخونه. كنشوفوا الكيك ديالنا هو هذا باش نعرفوا واش طاب لينا. غادي ناخذ واحد العود، اي عود عندكم غنحاول ندخلو فيه. اذا ملي كيخرج ما فيه والو فهذاك يعني انها طابت لينا. غادي نديرها في الطبسيل ديالي ونرجع لكم. فقلبت الكيك ديالي من فوق الطنجره ديالي كيف ما كتشوفوا، فكنلاحظوا انها طابت لينا، وكذلك يعني حتى من اللور ما تحرقتش لينا ولا شي حاجه. فبزاف الناس كيف قلت لكم ما تتصدقش معاهم، غير تبعوا هذه الطريقه وهذه النصائح اللي عطيتكم اكيد غادي تصدق معاكم. اذا غادي ناخذوا الكيك ديالنا، غادي نوضع عليها الكلاصاج اللي وجدنا بهذا الشكل.
زوينه مزيان. كنتمنى انه يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش تشتركوا عندي في القناه ولي لايك، وكنتمنى تجربوها فهي زوينه وكتجي خفيفه من الداخل. اذا الى فيديو جديد ان شاء الله.